وطن بيك الحرامي يعيش مرتاح. اي والله. وبنفس العزيزة يعيش مرهق. شنو بيا معجم نقدس اللي يبوقون، وبدل ما ندقهم ندق لهم برق. شنو الفاسد بصدر القعدة خليه لا فوقها يحكي ويتفستق. كون بصدر سجن الحوت ينعاف حتى براحته يظل يتمنطق. شنو عمن ولينا بقنا شفتين. شفت يبوق ملة وشفت اخرق. وطن ما بي علي خلصنا من ذول. خيبر عوفه ساتر عاد حج حق. شنو الله الساكت يودي له جبريل ويقول له احكي الحقيقة اللي ما تصدق. جا غير الله باكر يوم الحساب شكو واحد مغلس بيده يشنق ويحلم جنة يدخل لا ولا النار. يظل بالشارع الساكت عن الحق. جنة حسين يدخل هالمغاوير موش الفاك حلقة وهو احمق. لان ما ترهم يخلوك ويجون وتسولف وي حبيبه وانت تنعق. تخيل الجنة يطبها لاحوك. الله. والقاسم الباب يسمع يطرق. من دقة الباب يعرف دق ذيل ويجيك زهير الباب مغلق. عابس شق ضميره موش الهدوم والتشاك تنسف نوبة تلصق. ابو فاضل نهر شادر الحسين ورجع بالقاع طقه وشوف الاعمق ما دنك شرب من يمه جفناي. قدر الحق كبير وهو الاصدق. زينب قلبت الدنيا على ابو الشام. كل شو لا الحق فد يوم يفسق. السبايا تسوى كل هاي الحكومات ودم عبد الله بيد حسين ورق. حتى الطم مظل بشي لك العام ووزع بس ثوابه وانا مقلق. واشوف الفاسد بكل ناحية يبوق وساكت والله عيب وزحمه ننشق. لا والله على راسه ندق زناجيل ونطبر هامته وفوقاها نسحق. وللفقراء نوزع كل شباقوه هيك المفترض بالطف يطبق. والله الحسين استشهد ردود من فاسد خطب والشيعة صفق.